السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت لكم فيديو جديد، غادي نشارك معكم واحد الوصفه ولا واحد الطريقه ديال التحضير. لا طاغط اللي كتجي زوينه ومقرمشه وكتجي لذيذه. ندوزو باش نوري لكم المقادير وطريقه التحضير. عندي هنا في المقادير عندي 125 غرام ديال الزبده ديال الاكل اللي كتكون زبده زوينه، كتجي في المذاق ديالها زوين. عندي هنا 125 غرام كما قلت لكم. عندي هنا واحد المعلقه كبيره ديال الزيت، وعندي هنا 4 المعالق كبار ديال السنيده، وعندي واحد البيضه. وعندي هنا بالنسبه للدقيق عندي هنايا 2.5 كيسان ديال الكاس ديال العبار ديال العنبه، جوج كيسان ونص، وقبيصه ديال الملح. هنا غادي ندوزو باش نخلطوا العجينه ديالنا ديال لاطاغط. هنا غادي ندير الدقيق، هنا العبار بالعبار ديال الميزان، هنا 4 ديال الدقيق. هنا درت ضفت الدقيق. غادي ندير الزيت، السنيده 4 المعالق، قبيصه ديال الملح او رشيشه ديال الملح، وكنخلطو هكا. كنضيف هاد الزبده وكنرملها مع هاد الدقيق. كتكون بارده الزبده، كتكون بارده. كنخلطها مع الدقيق بحال هكا حتى كترمل لينا. هنا كما كتشوفوا من بعد ما كنخلطها مع هاد الزبده والسنيده والزيت وديك الرشيشه ديال الملح مع الدقيق حتى كترمل لينا هاد الزبده مع كتبدل لينا اللون ديال الدقيق يولي بحال هكايا. صافي دابا ملي كتولي كندخلو فيها هاد الزبده في الدقيق بحال هكايا. صافي كنشد هاد البيضه هي باش غادي نجمعوا هاد الخليط، هي باش غنجمعوا الخليط ديالنا او العجينه. ما كنعجنوهاش، غير كنجمعوها بحال هكا كما كتشوفوا. هنا هي العجينه ديالنا واجده كما كتشوفوا، كتجي هشيشه ورطبه بعد ما جمعناها بهاد البيضه. هنا كما كتشوفوا من بعد ما كنجمع العجينه نجيب واحد البلاطو بحال هكايا باش نسرحها فيه. نجيب واحد البلاستيكه حيت هاد العجينه كتكون هشيشه شويه. غادي ندير لها شويه الدقيق بحال هكا. الا كان عندكم بوطاجي راه كدير بوطاجي زعما هكا مزيان، راه كتسرحوها فوق البوطاجي. انا كما كتشوفوا البوطاجي عندي هنايا ما زوينش باش تخدمي فيه العجينه. هنا كنسرح كما قلت لكم هاد العجينه هنايا فوق هكا، كنديروا لها الدقيق كنسرحها. هنا كنجيب واحد المول اللي كندهنو بالزيت، مول دائري بحال هكايا. كنحطو فيه العجينه ديالنا هكا.
كنحطو في العجينه ديالنا بحال هكا وكنبسطوها في المول بحال هكا حتى كنحاولوا نقادوها في المول بحال هكا على هذا الشكل هكا. هاد العجينه الزائده كنحيدوها، ولا شاط لينا كثيره كنصايبوا منها لي طاغط صغار هكا. كنحاول نقادوها مع هاد الجانب، هاد الطاوه مع هاد الجناب بحال هكايا، حيت هاد العجينه كتكون شويه كتكون هشيشه بحال هكا. باش تجينا لي باط رقيقه نديرها بحال هكا. هاد العجينه اللي زايده كنحيدوها هنا كما كتشوفوا. من بعد ما كنقادها في المول بحال هكايا كنحاول ديك العجينه الزايده كنحيدها وكنشدها كنتقبها بالفرشاه باش ما تنفخش لينا. صافي كندخلوها للفران طيب. من بعد ما طيب نوري لكم لي باط ملي كطيب وباش غادي نعمروها. هنا كندير لها ثقب صافي. هنا ثقبتها بالفرشه غادي ندخلها للفران طيب. من بعد ما طيب نوري لكم الشكل النهائي ديال لي باط ديالنا وباش غادي نعمروها. هنا كما كتشوفوا من بعد ما خرجتها من الفران لي باط ديالنا ولا هذا لاطاغ ديالنا، من بعد ما خرجتها ها هي كما كتشوفوا حمرتها على هذا الشكل بحال هكا كتجي مقرمشه. هنايا غادي نخليها جانبا. هنا غادي نصايبوا الكريمه اللي غادي باش غنعمروها وباش غادي نزينها. عندي هنا الكيوي والشهديه، يعني وقت الشهديه هذا موجوده والكيوي حتى هو موجود على طول العام. المهم اللي متوفر عندكم يا الكيوي يا البنان يا سميتو يا الفريز الخوخ الشهديه اللي متوفر في الفواكه كديروا، ولا هذا البعويد ولا اللي كاين. المهم هنا انا غنزينها بالكيوي والشهديه. هنا الكريمه غادي نحضرها معكم. هنا غادي ندير نص سطر ديال الحليب. عندي نص سطر ديال الحليب هنا غادي نديرو في كاسرونه بحال هكا. هنا عندي 4 المعالق ديال السنيده غادي نديرهم مع الحليب بحال هكا. 4 المعالق كبار غنحركهم مع الحليب. وعندي واحد الشاشيه ديال الفاني حتى هي غادي نديرها معاهم. وهنا عندي كريم باتيسري غادي نحتاج 4 معالق كبار. هنا كما كتشوفوا غادي ندير 4 المعالق ديال الكريم باتيسري. واحده جوج 3 4 وكنحركهم قبل ما نديرهم على النار. كنحركهم باش ما يديروش لينا الكويرات. صافي كنشعل عليهم النار كنديرهم جوج دقائق، المده ديال 2 دقائق، وكنبقاو نحركو ما كنحيدوش يدينا من الكريم حتى كتجمع لينا تعقد لينا. صافي
عاد كنديروه هنا كما كتشوفوا كنبقاو نحركو حتى كتجمع لينا على هذا الشكل. هكايا كتجمع لينا، كتعقد لينا صافي كنطفيو عليها. يعني كتبقاو تحركوا حتى كتجمع لكم هانتوما. صافي كنخويوها مباشره فوق لي باط ديالنا قبل ما تعقد، حتى هي كتجمع هي هانتوما كما كتشوفوا. صافي كنخويوها وهي سخونه بحال هكا. هنا كنحاولوا نقادوها بحال هكا فوق لي باط ديالنا بحال هكا، وهي باقا سخونه. كنقادو فوقها الكيوي اولا المهم اللي متوفر عندكم، كتحاولوا تزينوها به بحال هكا بهذا الشكل. هنا كما كتشوفوا هو التزيين ديالها، باش زينتها بالكيوي والشهديه درتها لها بحال هكايا. الزين كيبقى اختياري وذوقي، باش ما بغيتو الفاكهه اللي متواجده عندكم كتزينوها. دابا غادي ندخلها للثلاجه تبرد واحد شويه، من بعد نقطع نوري لكم الشكل ديالها كيفاش كتجي من بعد ما كتبرد. هذا هو الشكل النهائي ديال لاطاغ ديالنا، كتجي على هذا الشكل. زينتها بواحد شويه ديال ناباج من الفوق منزلي. لا متوفر عندكم كديروا، ما متوفرش كديروا هذا السنيده والماء وكتخليوه حتى كيعقد فوق البوطه وكديروا بها كتزين من الفوق باش كيعطيكم داك اللمعان. المهم هذه لاطاغ ديالنا كتجي على هذا الشكل. نتمنى تعجبكم وتجربوها، وما تنساوش تشتركوا معايا في القناه وتدعموني باش يبقى يوصلكم كل جديد، وبصحه والراحه.